دخلتك؟ ما دام فيها هون وإيش هي معناته صيرة واثق إنها نظيفة يعني هون. لا ايه هذا واجه نمرتها نت رقم مميز. هذا لازم يدفعك عليه 10,000 شكل زيادة. ليش تسوى النمرة زي هيك؟ مش مدري السعر. يعني لو بدك تبيعها تعرف تبيعها؟ هذا الأرقام تاخذها بالوقت مش بالمصاري. قصدي لو بدك تبيعها تعرف ايش؟ الأرقام؟ ما أظنش. ليه؟ أصلا سمعت إنه قريبا راح يسحبون كل الأرقام هذول عشان يتاجروا فيها. يسحبون ببلاش يعني؟ لأن أصحابي مثلا ببلاش. مقبول مش شارين المشترى؟ كله بالواسطة، يعني عندك واسطة بعطيك رقم مميز. كل الناس رقم مميز، كله واسطة بعطيك رقم مميز. هسه بطارة سمعت إنه بتبعث إنه ليش ما نربح منهم؟ هذا نسحب من السوق ونبيع حتى. نفس ضعيفة شوية. على فكرة الهواء برا بارد بس فيك ورا بنتهي. طب هم جايبين متفقين خلينا ثلاث. انا عارف انا بقول كان وصل واحد اذا وصل على الميديا من واحد وصل على الميديا بس مشرفي فعلا يعني انتم وصلين نجيب واحد وصل على المية. انا كنت شاهد الشيء قلت له معلم جزء بطل كل الاولاد كل طلاب كلهم ماشي معلمين شرابيطهم لي بالنسبه لهذه هذه طلع على المعلمين شرابيط بسم الله بلد ما انا عارف طلع على المعلم كانه عدو يهودي